لو انت جرافيك ديزاينر او فريلانسر بشكل عام او حتى جاي لك فلوس من بره البلد وخاصه بقى لو من مصر، فاكيد اكيد اكيد كمان بتقابلك مشكله ان انت ازاي هتستلم الفلوس. احب اطمنك ان في طرق كتير ومختلفه هتجيب لك فلوسك بمنتهى السهوله وبامان. بالمناسبه صحيح عايز اقول لك ان كل جزء هنقوله النهارده في فيديو النهارده جايبه لك من واحد جربه على ارض الواقع، والنهارده هنغطي كل حاجه بالتفصيل عشان تقدر تختار الطريقه اللي تناسبك. بس المهم ما تنساش تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل سيف للفيديو ده لانك هتحتاجه بعدين بالمناسبة، وعاوزك تركز معايا جدا وفنجان القهوة التمام ويلا بينا يا ايها الفنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة ومهمة ومفيدة حرفيا الناس بتدور عليها. ازاي هقدر استلم فلوس من بره البلد وانا معيش مثلا فيزا؟ طب في حلول بديله؟ طب اعمل ايه؟ عايزين حل عملي، حل فعلا يكون عن تجربه ويكون متخيلين كل حاجه هيحصل معاهم هتكون ماشيه ازاي. وبالمناسبه احنا عملنا فيديو عن ازاي تجيب عميل من بره البلد، هسيبه لكم في الاي اللي فوق لو حابب تتفرج عليه. بس مش معقوله هقول لك ازاي تجيب عميل من بره البلد وما اقولكش ازاي تاخد منه الفلوس اصلا. الفيديو ده هيفيدك سواء كنت بتدور على اسرع طريقه، ارخص طريقه، او حتى بتدور على طريقه تكون مناسبه لاحتياجاتك الخاصه. هنشرح لك كل طريقه بالتفصيل، ومش بس كده انا كمان هقول لك ايه الايجابيات وايه السلبيات اللي تخلي بالك منها علشان تكون فاهم الدنيا ماشيه ازاي وتعرف تتعامل بمنتهى البساطه وبمنتهى السهوله. بس قبل ما نبدا حابب اشكركم على الكومنتات الجميله اللي حرفيا بتديني دفعه كده لقدام، حرفيا والله العظيم ربنا يديمكم ليا يا اخواتي، وان شاء الله نوصل لمشوار ال 100,000 سبسكرايبر مع بعض. فلو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس ضروري ما تنساش، ويلا بينا. واول طريقه ودي حرفيا من اشهر واهم الطرق اللي المصممين وعامه الفريلانسرز بشكل عام بياخدوا بيها الفلوس بتاعتهم من بره البلد، وهي طريقه ويسترن يونيون. ناس كتير بتفضلها عشان خاطر السرعه وعشان خاطر السهوله في المعامله وعشان خاطر خطواتها البسيطه. وخليني بشكل مختصر اقول لك الدنيا بتكون ماشيه ازاي في الطريقه دي. الشخص اللي بيبعت لك الفلوس هياخد منك اسمك الثلاثي زي ما هو موجود في البطاقه، اللي هو الاسم الاولاني، بعد كده اسم الاب، بعد كده اخر اسم موجود في البطاقه. وده مهم عشان اي اختلاف صغير في الاسم ممكن يعمل لك مشاكل ويأخر لك الاستلام، وممكن مشاكل تكون اكبر من كده. كمان هياخد منك رقم التليفون والايميل، وهقول لك ليه بعدين هو عايز البيانات دي. بعد ما هيعمل لك طلب التحويل او يبعت لك الفلوس اللي هو المفروض يبعتها لك، هيجي لك على التليفون بتاعك رساله بيقول لك الكود بتاع التحويل نفسه، وده كود مهم جدا لازم تحتفظ بيه. التحويل عامه من بعد ما بيحول لك الفلوس دايركت بياخد تقريبا من يوم ليومين، بحيث ان هو الفلوس تبدا تسمع عندك او تقدر تروح لاي فرع موجود في البلد عندك من فروع ويسترن يونيون، وعلى طول دايركت ممكن تاخد الفلوس من هناك. بس الفكره هنا ايه اللي هيحصل معاك لما تروح الفرع؟ هنا بقى زي ما قلنا بالظبط من شويه ان انت مهم جدا تكون كاتب اسمك الثلاثي مظبوط زي ما هو موجود في البطاقه، علشان ما تحصلش معاك مشاكل بعد الشر ويقول لك روح دلوقتي لحد ما نراجع البيانات. وكمان تتابع بالظبط مع الشخص اللي باعت لك الفلوس امتى حول الفلوس عشان تعرف تروح هناك وما تطولش في الاستلام. مميزات ويسترن يونيون، ويمكن من اهم المميزات حرفيا اللي بتميز ويسترن يونيون، ان انت مش محتاج حساب بنكي اصلا عشان خاطر تستلم فلوس من بره البلد، بلس ان هي بتكون سريعه وامنه. لكن من ناحيه السلبيات وخاصه يعني اكبر مشكله في ويسترن يونيون بشكل عام هي ان انت بتدفع في رسوم، او مش انت يعني، ممكن يكون اللي بيحول او انت اي حد من الطرفين على حسب، بيدفع رسوم كتيرة جدا مقارنة بطرق تانية لسه هنجيب سيرتها كمان شوية، ممكن تكون الرسوم فيها قليلة أو يمكن الرسوم أصلا مش موجودة، لسه هنتكلموا عن الأفكار ديت. بس الفكرة هنا مقارنة بطرق تانية الرسوم بتكون غالية، خاصة كمان لو أنت بتحاول مبلغ كبير، أو كمان وأنت رايح تستلم الفلوس من ويسترن يونيون بلاش تقول لهم إن أنت شغال فريلانسر أو إن دي فلوس شغل بشكل سريع كده، خاصة أنت لو من مصر قول لهم ان الفلوس دي جايه لك تحويله من حد من العيله، من جوز بنت خاله عمي، انت فاهم. ابعد الموضوع عن الشغل عشان في ناس اتكلمت في النقطه ديت بتحصل مشاكل ممكن ما تستلمش الفلوس اصلا. بس تفتكر ايه الارخص في الرسوم من ويسترن يونيون؟ لو بتجيلك فلوس من بره البلد بشكل منتظم، يعني كل مثلا اسبوع، كل يومين، كل شهر، كل شويه بيجيلك فلوس، كل شويه، ففكره ان انت تروح لويسترن يونيون الموضوع هيكون مكلف ورخم بصراحه.
لكن الحل الامثل ان انت فعلا تاخد الفلوس ديت عن طريق حساب دولاري في البنك. اول حاجه لازم تعرفها ان فتح الحساب الدولاري مش معقد، بس هو محتاج شويه اجراءات، زي مثلا ان هم ممكن يحتاجوا منك اثبات مصدر الدخل، خطاب HR، بعض المستندات اللي هم هيطلبوها منك. وبالمناسبه ممكن تكلم خدمه العملاء لاي بنك من البنوك اللي حواليك، وخاصه لو بنك دولي زي ال HSBC او ال CIB، وده هيفرق معاك ان انت تعرف الاوراق المطلوبه او تعرف ايه اللي هتعمله بالظبط او الخطوات بالظبط اللي ممكن تعملها. ونصيحه من اخوك، يعني ما تاخدش كلامه ثقه تماما، لان هو مش في العاده مش بيكون فاهم بالظبط حالتك ايه بالنسبه للبنك. يعني ممكن تلاقي نفسك لما تروح للبنك تلاقي الكلام اختلف، غير اللي هو قال لك عليه تلاقي مطلوب منك حاجات تانية، ممكن اللي هو قال لك تروح بيه اصلا ما ينطلبش هناك. فالاول اكد من البنك، بس بعد ما تاخد صوره عامه عن البنك من خلال خدمه العملاء، من خلال فتح الحساب بشكل عام. مجرد ما بيحصل التحويل للحساب الدولاري بتاعك، مجرد ما الشخص بس يبعت لك الفلوس، فانت بتخش في مرحله انك بتستنى من 3 ل5 ايام عقبال ما الفلوس دي تسمع او تبدا تظهر في الحساب الدولاري بتاعك. واكبر الميزات هنا وهي ان انت ممكن تحتفظ بالفلوس كدولارات اصلا موجوده في حسابك الشخصي، او ان انت تحولها لعمله بلدك وقت ما تحب، وده ممكن يفيدك في حاله ارتفاع سعر الدولار. وكمثال عملي، مثلا لو انت شغال وبيجي لك فلوس بالدولار كتير لحد ما كونت $1000، فانت ممكن تفضل محوشهم على البنك لحد ما يجي مثلا وقت مع ارتفاع بقى سعر الدولار ومع الظروف اللي احنا فيها عامه، تبدا تحولهم لعمله بلدك، وهتلاقي المبلغ بقى ضخم وتقدر تستفيد منه بشكل كامل في الوقت اللي انت محتاجه. الميزه الرئيسيه هنا في حته ان انت يكون عندك حساب دولاري اساسا، ان الرسوم اللي انت بتدفعها مش زي الرسوم بتاعت ويسترن يونيون، بالعكس هي بتكون رسوم اقل بكتير، فتلاقي ان الدنيا بسيطه معاك في استلام الفلوس، بتلاقي ان الفلوس سمعت معاك بمنتهى البساطه وبمنتهى السهوله. يمكن ويسترن يونيون بس هتلاقيها اسرع شويه. طبعا لما تيجي تستلم الفلوس بتلاقيها بمنتهى البساطه ان انت هتروح للبنك مثلا لو انت عايز تستلمها بالدولار، او هتسحبها من مكنه بره. لكن في نفس الوقت هي يمكن تكون السلبيات متمثله في ان اجراءات فتح الحساب نفسها ممكن تكون رخمه شويه، يعني بتحتاج HR ليتر، ما عندكش HR ليتر شغال فريلانسر. انا جربت ده على المستوى الشخصي، كان الموضوع صعب جدا، كل شويه بروح يقول لي سؤال جديد، طب انت بتشتغل بعمله الكريبتو، طب انت بتستخدم مش عارف ايه، طب انت ايه، والموضوع بيطول معاك شويتين 3. فيفضل لو انت شغال في شركه تجيب HR ليتر لذيذ كده وتقدمه، هتوفر عليك كتير جدا حرفيا. بس طبعا ما نعممش القاعده، لان انت زي ما قلنا دلوقتي لو معاك HR ليتر فالموضوع هيكون سهل وسلس، فمش دايما بتكون رخمه للكل. وباي بال يا صديقي من اخطر الطرق استخداما على مستوى العالم في تحويل الفلوس، خصوصا بقى يا سلام لو انت بتتعامل على منصات الفريلانس زي اب وورك وفايفر. دول حرفيا يعني بسم الله الرحمن الرحيم انت لازم يكون عندك حساب باي بال، فلازم تروح تعمل حساب باي بال، وده سهل جدا. مجرد بس انت محتاج ايميل ورقم تليفون. اول ما الشخص اللي بيحول لك الفلوس ده بيبعتها لك على باي بال، بتلاقي الفلوس في حسابك دايركت، تلاقيها سمعت قدامك. بعد كده عندك خيارين. اول خيار وهو انك تاخد الفلوس دي تخليها عندك على حساب باي بال وتبدا تستخدمها لو عايز تشتري حاجه اونلاين مثلا، تقدر تدفع من خلال باي بال بتاعك، او انك تحولها لحسابك البنكي او ايزي باي. التحويل للبنك هياخد منك من 2 ل3 على ما تستلم الفلوس. اما ايزي باي فانت عندك ليميت هنا متحدد ب $150 بس ان انت تستلمهم، بلس ان انت وانت رايح بقى وواقف في البريد المصري وبتستلم الفلوس ديت هتحتاج بالظبط صورة البطاقة، وهتحتاج ان انت تكتب رقم تليفون. في باي بال بقى صديقي في كل عملية تحويل في رسوم بتدفع عليه، يعني لو بتستلم مبالغ بسيطة او فلوس قليلة فالرسوم دي هتكون رخمة معاك جدا بصراحة. كمان باي بال ليه حدود معينة للتحويلات، فمحتاج تكون متابع وعارف كويس جدا القواعد بتاعته ماشية ازاي، ومتابع للسياسات والرسوم اللي هو بيطبقها اوريدي، وعارف ايه الابديتس اللي بتحصل فيها. ولو انت اصلا بتتعامل بمبالغ كبيرة على باي بال، فممكن تدرس فكرة انك تفتح حساب بنكي خاص بباي بال عشان تكون التحويلات معاك اسرع. في بعض الاحيان لو انت ليك واحد قريبك او صاحبك جاي من بره البلد اصلا وموجود عند العميل اللي انت شغال معاه، ممكن ترتب معاه ان هو يتقابله وياخد الفلوس منه ويجيبها لك وهو جاي. طبعا دي طريقه مش تقليديه، بس هتوفر عليك رسوم كبيره، خاصه لو انت اصلا جايلك فلوس كتير فمش هتدفع فلوس مقابل ده، فهيكون الموضوع لذيذ يعني. هنا كل اللي انت محتاجه ان انت ترتب مع الشخص ده بس ان هو ياخد الفلوس هناك، ولما يجي تتواصل معاه وتقابله وتستلمها منه. الميزه الكبيره هنا هي زي ما قلنا من شويه ان انت هتستلم الفلوس من غير ما تدفع عليها اي رسوم ولا انها تتاخر في البنك مثلا، لكن في نفس الوقت مش هتكون مناسبه لكل الناس لان هي فيها مخاطره كبيره، خاصه لو المبلغ كان كبير فانت هتلبس لبسه سود، هطمع فيك ما انتش واخد حاجه ويلا ما اعرفكش هعمل لك بلوك. ولو انت استلمت الفلوس بتاعتك بطريقه مختلفه يا ريت تكتب لنا تحت في الكومنتات عشان نفيد بعض.
وزي ما شفنا ففي طرق كتير ممكن تستلم فلوس بيها من بره البلد، بس الفكره ايه الانسب ليك او ايه الحاجه اللي انت بتدور عليها. يعني زي ما قلنا لو انت بتدور على السرعه في استلام الفلوس فويسترن يونيون هيكون الاسرع بالنسبه لك والاحسن، لكن لو بتدور على رسوم اقل فالحساب الدولاري هيكون انسب حاجه ليك حرفيا. بس يمكن باي بال يكون انسب بالنسبه لك، فانت شوف الطريقه الانسب ليك واعملها. والاهم لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمني بلايك وتنزل تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الفيديوهات اللي جايه. تبعت الفيديو ده لاصحابك اللي ممكن يكونوا فعلا محتاجين يعرفوا ازاي يقدروا يستلموا فلوس من بره البلد، وخاصه لو انت من مصر عشان عارف الازمه اللي احنا فيها. ولو عندك اي سؤال حرفيا انزل سيبولي تحت في الكومنتس وهرد على كل الاسئله ان شاء الله. اشوفكم على خير الحلقات اللي جايه. السلام عليكم.